كتشوفوا الدعاره قدامك؟ مباشرة. شنو كيدير الدعاره؟ هاد الزوجة مع هاد المجموعة بعد. هذا الكلام راه خطير، على المسؤولية، تحمل مسؤوليته فيه. هذا هو اللي طالب فيه البحث انايا. هادشي ولات كديرو مباشرة، ما بقاش مخزون، ما بقاش خاص. شنو اللي كدير مباشرة؟ ما تحشمش اقول. الدعاره مع هاد الناس انا كنتحمل ما قلت انا. انا كان بغيت فيه هاد الشيء هو اللي بغيت فيه بحث فقط. هذا الموضوع كامل هو هذا اللي ضرني اكثر من جميع ما يكون. هو الدعاره قدامك. هو الدعاره مباشرة. وانت فين كنتي؟ انا كنت الليلة اللي عليها غتمشي كنت في الدار، وهذا الشيء وقع في الدار. انت كتشوف؟ وانا كنشوف. علاش كنتي مغيب ولا شنو؟ هي تغلبت وتصوت وتغلبت في هاد المواضيع ديال هاد الناس. واش كنتي مغيب ما عقلتش في الدعاره؟ لا ما عقلتش انايا، ملي طحت ما عقلتش، ضربت بعصا طحت ما عقلتش. شنو اللي كاين الدعاره؟ انت طحتي وما عقلتيش. لا جيت عاد تضربت انا عارف. أعزائي المشاهدين المتتبعين الأوفياء في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا مرة أخرى في حلقة جديدة من برنامج مع المواطن. كيف ما عودناكم مشاهدينا الكرام، برنامج مع المواطن اللي كنحاولوا كنناقشوا فيه كنعالجوا فيه قضايا وهموم المواطنين. نتواجد اللحظة بمنطقة بن سليمان، بالضبط بدوار القدامرة. تلقينا اتصال مع عند السي مصطفى. السي مصطفى هو اب ديال 6 ديال الوليدات، كان جا عنده النسيب ديالو في يوم من الايام، قال له بان عنده كنز في الدار. السي مصطفى لم يستسغل الامر بالجديه. من هذاك النهار والسي مصطفى كان يعاني. دل حياة السي مصطفى راس على عقب. تبع معنا القصة على السي مصطفى. السي مصطفى مرحبا بك في وكالة الانباء المغربية. شكون هو السي مصطفى؟ مصطفى انا 50 سنة، عندي مجوز من هذه المراة من العائلة، عندي معها 7 الوليدات. كنا عايشين بخير كي ايها الناس، وليدات مع وليدات يقراو كي بحال الناس، كي بحال المواطنين جميعا. واحد النهار من الايام مؤخرا جاءت لي النسيب ديالي، هو النساب ديالي جوج، الاب اللي واخد خت المراة، وقالوا لي بانه راه كاين عندي كنز في الدار وراه بغينا نجبدوه. شكون هذا اللي قالها لك؟ قالوا لي نسابي، وقلت لهم اودي انايا هذا الكنز راه ديروا القانون وجبدوه ماشي مشكل. وقال لي هادشي ما فيهش قانون، وملي رفضت ليهم انا من تما كاين تبدلت عندي الامور، لا مع الوليدات لا مع الزوجة لا مع جميع ما يكون. وصدقت. تبدلت الامور مع الوليدات والزوجة كيفاش؟ اشرح لي. كل واحد ولات الزوجة مشات مع الطمع مع هاد الناس، طمعوها لانه هاد الكنز كان فيه شي لويز ولا ذهب ولا داك الشيء، وطمعوها بالطمع اللي هما الفلوس، وغلبوا فيها ودوها ليا، وما بقاتش عايشه معايا العيشة ديال الازواج وديال اللي نربيو هاد الوليدات ونكبروهم، ولات مع هاد الناس. وواحد النهار تهجموا عليا هاد الناس المحلي. هاد الناس شكون هما هاد الناس؟ واش نسيبك هجم عليك؟ لا، الناس اللي معاه هاد الناس دايرين ليا اصابه، كيصوتوني، كاين شكاية، كاين سفراتيكا، كاين على هاد درتي certificat، درتي شكاية؟ نعم سيدي، انا كان داير certificat، داير شكاية، نقرا حنا كنتسناو فيها وكنطلبوا. هاد الكنز خداوه؟ هاد الكنز الله اعلم، انا ما حضرتش الوقت اللي هاد الولد اللي هو السابع اللي قلت لك، اللي هو كانوا متبعين معاه فاش 6 الوليدات والاخر حامله به، والاخر والسابع كانت حامله به، كانوا متبعين معاه الوقت اللي غادي يتزاد هو فين غادي يجبدوا الكنز او غادي يقتلوه غادي يجبدوا الكنز. المهم هذا الامر مربوط مع الكنز. من تما كاين ملي وليت انا كنهضر على هاد الناس وليت باغي ندير شكاية، لانه ولا كثرة التجمع مع هاد السيدة معاهم. الولد السابع تزاد ولا ما تزادش السي مصطفى؟ لا ما تزادش اسيدي. علاش؟ من تما كاين اللي وقع به، داروا ليه شي حاجة، تقتل على طريق الكنز. تقتل ولا طاح؟ المهم طاح بالطريق ديالهم، بالطريقة ديالهم، طاح بالطريقة ديالهم بالضبط. وصافي من تما كاينه هي اللي تعقدت الامور، ولات المراة خارجه على السيطرة ديال الزوجيه، ولات ضد الكلام كله اللي كنقولوا، ولات ما في اتجاه اللي ماشي معايا انايا، اللي ماشي مع ولادها. ومن بعد علاش ولات المراة الزوجة ديالك ما بقاتش معك في الخط كي تنقولوا، ولا يعني ما بقاش تحت السيطرة ديال الزوج ديالها، تحت الاتفاق ديال الزوج ديالها ان صح القول؟ لانه ولات مع هاد الناس اللي هما جبدوا هاد الكنز. اللي انت ما بغيتيش، اللي كنتي انت ضده. اللي انايا كنت ضده، انا كنطالب غير بالقانون. صافي تغلبوا عليا، داو المراة، داو الدراري، وانا بارك دابا مشرد مكرر. فين داو المراة، فين داو الدراري؟ ركز معايا سي مصطفى. نعم سيدي. فين داو المراة وفين داو الدراري؟ داوها راه كاينه كي كل مرة عند واحد، عندهم بيناتهم ما عرفتش فين. انه من اللي مشات ما بقيتش شفتها، من 4/1/2020 ما بقيتش شفتها لحد الان، اليوم من هذا. هادشي اللي كاين. باها اش كيقول في هادشي؟ عمرك جلستي مع باها، هضرتي معاه، مع عائلتها، خوتها، داكشي، هضرتي معاهم في هذا الموضوع؟ هضرت معاهم من قبل، كلشي ضد. قبل الكنز ولا بعد الكنز؟ قبل الكنز كلشي ضدي انايا. من بعد قبل الكنز راه كنتم قادين يا كنا مقادين، ولكن عليها وقع الكلام ما بقيناش مقادين. ملي قلت لهم انا ديروا القانون ما بقيناش مقادين. صافي من فما كاين ما هضرت معاه، ما هضر معايا حتى شي واحد. انا دابا منعوني في ولادي، منعوني في رزقي، وانت من الوليدات اللي كبرت واللي كنت كنتسنى دابا اللي نجمع معاهم ونرتاح معاهم كي كاع الناس، ما منعوني من ما بقاوش يجيو عندي، ولاو كيجيو عند بعضياتهم وصافي. انا منعوني حتى من ولادي اللي هما ولادي. ولاد كبار السي مصطفى؟ كاين دراري كبار، كاين دريه كبيرة راه مزوجه، او دابا راه منعوني منهم. دابا في هذا العيد نيت راه جاو لعندهم هما، انا ما جاوش عندي. كيعيطوا لك التليفون ما كيعيطوش لك، كيجيو عندك ما كيجيوش عندك. ما يعيطوش ليا، انا ما عيطتش، انا ما يعيطوش عليا، هي منعتني منهم. مع اللحظات ملي كان نضر وكنتوحش شي واحد فيهم راه كنعيط عليهم، وهادشي اللي كاين. ملي من بعد الكنز ومن بعد هادشي السيدة خرجت على السيطرة، خرجت على الامور ديال الزوجية، وولدت ولاد مع هاد الناس اللي خارجين على السيطرة ديالي انا. كيفاش ولدت ولاد مع هاد الناس؟ جوج ديال الاطفال راه مع هاد الناس، دري ودري راهم مع هاد الناس، وانا طالبها في الشكاية. كيف ما قلتي لي في النقاش في الكواليس، قلتي لي جوج ولادات ماشي ولادي، اللي هما جوج الاخرين الصغار. باش عرفتي هادشي السي مصطفى؟ لانه مابقاش كتدير داكشي ديال الزوجية اللي المعاشره، ولات مع هاد الناس مباشرة، ما بقاش مخزون هادشي عندها. هادشي ولات كديرو مباشرة، ما بقاش مخزون، ما بقاش خاص. شنو اللي كدير مباشرة؟ ما تحشمش اقول. الدعاره مع هاد الناس مطلوبه بالدعاره. شنو قالها لك انت؟ هي مباشرة، واش تبعيني انا فهني وقع لي هادشي مباشرة. انا كنتحمل ما قلت انا بغيت فيه هادشي هو اللي بغيت فيه بحث. هذا الكلام راه خطير، راه مسؤولية، تحمل مسؤوليته فيه. هذا هو اللي طالب فيه البحث انايا، هو هذا هو اللي غيفرق ايه من لا فقط. هذا الموضوع كامل هو هذا اللي هو اللي ضرني اكثر من جميع ما يكون. هو الدعاره قدامك، هو الدعاره مباشرة. انت كتشوف الدعاره قدامك مباشرة. شنو كيدير الدعاره؟ هاد الزوجة مع هاد المجموعة. وانت فين كنتي؟ انا كنت الليلة اللي عليها غتمشي كنت في الدار، وهادشي وقع في الدار. انت كتشوف وانا كنشوف. علاش كنتي مغيب ولا شنو؟ لا تغلبت وتصوت وتغلبت في هاد المواضيع ديال هاد الناس. واش كنتي مغيب ما عقلتش في الدار؟ لا ما عقلتش انايا، ملي طحت ما عقلتش، ضربت بعصا طحت ما عقلتش. شنو اللي كاين الدعاره؟ انت طحتي وما عقلتيش؟ لا شدت عاد تضربت، انا شدت وتضربت ووقع ما وقع تما، وربعه ليالي ماشي ليلة واحدة. وصافي طلبت باني واش بالدعاره مباشرة وندخل سوق راسي ولا راه. شكون طلبت؟ هي طلبت هذا الشيء مباشرة. لمن طلباتو؟ ليا انايا. اش قالت لك؟ فورا دير دعاره مباشرة ونسكت وما نهز ما ندويش وما ندويش. وهذا الشيء اللي شفت مع هاد الناس. هاد الناس هادو واش ولاد الدوار هنا؟ كاين فيهم ولاد الدوار وكاين خارج ولاد الدوار، مخلطه. افعال قبيحة وافعال سيئه وافعال مست بهاد الدراري. بعدا كاين هما الاولين اللي قبل مني انايا، اللي هما الضحية اللي اكثر مني انايا، وانا ضحية اللي غنشوف وليداتي، لان ولادك عارفين هادشي؟ نعم. ولادك عارفين هادشي؟ ولادي عارفين هادشي. اش كيقول؟ ولا ما كيقولوا لي والو، داتهم هي داتهم كل شيء، راه مستغلاهم دابا، هي مستغلاهم في ظروف اخرين. بحال؟ بحال هاد اللي خدام راه مستغلاه هي، واللي ما خدامش راه مستغلاه هي. الوليدات الاخرين اش كيديروا؟ دابا واحد اللي خدام، شي الاخر مشرد، وهذاك اللي خدام مستغلاه هي. فين مشرد؟ واش وليداتك عندهم باهم وعندهم امهم مشردين؟ مشرد، ايوا ما خلوش ليهم باهم وما خلوش ليهم امهم، امهم ناصب عليهم وطلع على هذا الشيء، لا افعال اللي كيوقع لهم. مشردين فين كاينين؟ كل واحد كيعيش بوحده، واحد راه كان يعيش في الزنقة راه ما بقيتش شفتو، والاخرين راه كل واحد بوحده، واحد اللي خدام راه كاين واحد في الزنقة وواحد خدام، واحد خدام راه هو اللي كيمشي عندها هي ما كيجيش عندي، لانه داتو ومنعني ومنع لي انايا باش يجي عندي. شحال في عمرو؟ في عمرو شي 19 عام. تكبرت وعداتو هي. اخو الدريات؟ دريات وحده راه مزوجه، عندها 3 دراري، وجوجات راه صغيورين، جوجات كيقراو، وحده راه 15 عام كتعيش مع ترونسبورات وفي حاله لا يرثى لها. وصافي. كيفاش كتعيش مع الترونسبورات؟ دريه كتقرا في بن سليمان، وكتلاوح مرة عند جدها مرة عند الناس، ما عرفتش، لانه انا ما بقاش يجي عندي حتى واحد، بقيت عرفت شنو واقع. بعض الناس كيقولوا لي راه مشات معنا ولا جات معنا ولا راه شفناها ولا صافي، هادشي اللي بقى بيني وبينها. انت ما كتسولش عليهم؟ وانا تغلبت انايا. راه ولادك هادو. راه ولادي وانا باغيهم، انا راه اعز ليا من بحال ايوا الناس في ولادي انايا. انا ولادي راهم هما اللي محنني، هما اللي اثروا عليا انا في هادشي كامل، هما الولاد ديالي انايا. وهذا الظلم اللي تظلمت في ولادي هو الاساس، هو اللي محنني انا، ومحنها الوليدات نيت وشردهم. دابا لا كنز لا ولاد لا مراة، لا كنز لا ولاد لا حياة لا حتى شي واحد. انا صبات كنعيش بوحدي، انا بغيت مني والناس لي راه اللي غياكلوا واحد ياكلوا 10، راه كل رزقه على الله سبحانه. انا بغيت من يعيش معايا ومن يريح معايا انا كأب بحال الابوين، لانه انا كنت كنجري وكنت مهلي في وليداتي، كانوا عزاز عليا ولادي كالناس، وتقلعوا لي صحة. هذه البلاصة اللي جالسين فيها واش هي الدار هذه ديالك ولا عندك دار اخرى؟ هذا محل ديال البيع والشراء. هذا محل ديال البيع والشراء. نعم سيدي. يعني عندك الدار هنايا؟ عندي الدار السكنة فين كنت ساكن، واحد 80 متر وبين مفرشه مقاده، مفرشه مقاده، بيتات على قد الحال، السكنة عايشين فيها، تزادوا فيها الدراري وكبروا فيها. ومن بعد من اللي غلطوهم نصبوا عليهم هاد العصابة او لا اش وقع، راه حنا حتى كتشوف انا صبحت كنعيش بوحدي وصبحت مشرد بوحدي. درتي القانون؟ هذا انا طالب القانون للمحكمة، باقي نتسنى، باقي ما جاني حتى شي بحث، وهذا الشيء اللي كاين. درتي شكاية، درتي كل شيء؟ شكاية المحكمة وانا كنتسناو شكاية. هادشي اللي عطا الله. واخا المراة مطلقه ولا ما مطلقاش؟ لا ما مطلقاش، انا مازال حتى شكاية ما تقبلت مني، مازال ما حتى شكاية ما دازت في. واش المراة مشات بوحدها ولا جريتي عليها مصطفى؟ لا ما جريتش عليها، مشات بوحدها. الناس غيبدا يتسائلوا واش هذه المراة علاش مشات المراة؟ المراة طلبت الدعاره مباشرة ليلا ونهارا. انت ما بغيتيش؟ انا ما قديتش، ما بغيتش، ماشي قانون، ماشي من الرجال، ماشي من شي مسلم، ماشي من حقي ندير هذا الشيء. ما معلمينوش في دولتنا هنا، في دولة اسلامية، في دولة الحق والقانون، الحمد لله. شي منعوا الله عز وجل الحرام، ومنعوا الله سبحانه اللي هو اللي خلقنا في الدنيا وحرموها حرام قطع. وهاد الناس كيحرموا ما حل الله ويحلوا ما حرم الله، هادشي اللي كاين. دابا هي وين كتعيش؟ هي كتعيش في اللي كنسمع انا في كل مرة فين كتعيش بوحدها، في كل مرة فين. شحال هذا ما شتيهاش؟ 4/1/2020. دابا المراة ديالك هجرتك من 4/1/2020. 4/1/2020 لحد الان باقي ما شفتهاش، ما عمري شفتها، ما عمري عرفتها، ما عمري قلت، ما عمري ناقشت مع اي موضوع. الخطا الايام اللي مشات فيه السيمانة الاولى ديال 4/1 هي اللي من تما كاينه هي لحد الان، ما شفتها، ما شفت عائلتها، ما شفت باها، ما الوليدات كانوا يجيو عندي راه منعوهم مني. عمرك عيطتي لهاد المراة ولا لوليداتك؟ لا، كان عيطت على وليداتي، المراة ما كنعيطش عليها. المراة عيطت لك هي؟ لا. انت علاش ما حاولتيش شي مرة تعيط عليها؟ عيطت عليها شي مرة في الاول باش تصيفط لي الدراري، ما عرفتش كانت من مناسبة، قالت لي بالضبط في التليفون هذا الشيء اللي باغي تعطي لولادك سير زيديفك. نفراتك؟ نفرتني ونفرت لي حتى الولاد ديالي. انا تمحنت وتشردت من طرف هاد الناس اللي هما داهم الطمع ونصبوا على هاد الدراري اللي شردوهم وكل واحد كيعيش بوحدو. انا كنطالب غير بحث في هاد الشيء، هاد الشيء اللي قلته بغيت فيه غير بحث، ما طالب شي حاجة اخرى، طالب هاد الشيء اللي قلت بالضبط فيه بحث، وهاد الشيء اللي كاين. الشكاية ديالي رانا موجهة، والله يرحم الوالدين، هاد الشيء اللي كاين والله يشد في هاد الناس. مصطفى، عندك شي بلاد هنا كتحرتها، عندك شي فلاحة، عندك شي حاجة ولا ما عندك والو كاع؟ دابا ما كندير حتى حاجة في هاد البلاد ولا في هاد الفلاحة، لانه من طرف هاد الناس ممنوع من هاد الشيء، وبهاد الاوامر اللي مضغوط عليا من هاد الشيء باش ما نديرش شكاية بهاد الناس، باش ما نفضحهمش في هاد الامور اللي داروا. خسروا لك الصورة ديالك؟ خسروا لي الصورة، تكرفصوا عليا، تكرفصوا على الوليدات اكثر مني انايا، رجعوك مسطي، رجعوني ولاو كيقولوا مسطي، ولا كيقولوا بزاف ديال الحوايج. انا الحمد لله انا بخير وعلى خير في العقل ديالي، واخا تعداو عليا هاد الناس، لانه هاد الناس اللي داروا ما يرضاش الله، ما غيوصلوا حتى لشي حاجة، ما غايش يرضى الله راه ما غيوصلوا حتى لشي حاجة. وانا ما مسطي ما والو، باغي وليداتي وفرحان بوليداتي كي ايها الناس، وانا كنطالب البحث في هاد الشيء اللي قلت، كنطالب شي حاجة اللي ما كايناش، كنطالب في هاد الشيء اللي قلت هو اللي باغي فيه بحث. والصلاة والسلام. هذوك الوليدات اللي ماشي ديالك طلبتي لهم l'ADN الخبرة؟ طالب لهم l'ADN، طالب المحكمة، باقي مازال ما جاني الجواب. هاد الشيء اللي كاين انا لحد الان طالبوه، باقي طالبوه، لا ما نتراجعش فيه، وهاد الشيء اللي كاين. دخلتيهم في حاله مدنية هاد الوليدات؟ لا، ما دخلتوش الحالة المدنية، الحالة المدنية داوها هما النيت ومديكلاري بها. انت اللي كترفض انك تدخلهم في الحالة المدنية ولا هما اللي؟ لا، في الاول داوهم هما الحالة المدنية، اما دابا ملي عرفت من بعد الوقائع رانا ما كنطالب بالبحث في هذا الشيء، ما تليش غندخلهم، والحالة المدنية داوها اصلا. علاش ما غتدخلهمش؟ كنطالب في بحث في الاطفال، لانه هاد الاطفال تزادوا وهي كتجمع مع هاد الناس، كيديوها كيبغاو كيردوها هما كيبغاو. عندك شك في الوليدات ديالك؟ هذوك الجوج الاخرين اللي قلتي. عندي شك يقيني، ماشي شك عادي، شك متاكد، وكاين كتابي كيفاش كتمشي وكيفاش كترجع هاد السيدة مع هاد المجموعة اللي هي مذكورة في الشكاية، مع هاد الناس اللي مذكورة في الشكاية. مازال كتسنى الرد ديال المحكمة؟ مازال كنتسنى الرد ديال المحكمة، باقي ما ردوا عليا حتى شي جواب، انا كنتسناو الجواب. الله يفرج عليك السي مصطفى. اللهم امين. مشاهدينا الكرام، كما تبعتوا معنا هذا واقع مرير اللي كيعيشو السي مصطفى منطقة بن سليمان، بالضبط من دوار قدامره. دوار قدامره. نتمناو من الله عز وجل ان هاد الوليدات، وهذه رسالة اللي وجهها السي مصطفى عبر القناة ديالنا الى الوليدات ديالو، على اساس انهم يسولوا فيه هذا الراجل اليوم الدنيا وغدا الاخرى سير والو، يعني واحد اللحظة وجيزة وغادي نمروا منها كاملين. على الاقل الانسان يحاول يجتمع مع الوليدات ديالو، مع الابناء ديالو، ومع الاباء ديالو والوالدين ديالو. نتمناو من الله عز وجل ان يتفتح تحقيق في هذه القضية هذه اللي عرضها السي مصطفى. نتمناو من الجهات المسؤولة انها تدي تحقيق في هذه القضية هذه. الى هنا انتهي مشاهدينا الكرام بث هذا الحلقه، استودعكم الله والسلام عليكم.